الفريضة نقول إذا أدركتك وأنت في الطائرة، فإن كان في الطائرة متسع بحيث يمكنك أن تصلي إلى جهة القبلة وتركع وتسجد فافعل، وإن لم يكن فانتظر حتى تهبط الطائرة إن كان في الوقت متسع أو كانت الصلاة مما يجمع إلى ما بعده كصلاة الظهر مثلا تؤخرها العصر، وإن لم يمكن وخشيت فوت الوقت فإنك تصلي على حسب حالك وتأتي بما تستطيع من أركان الصلاة. والقطار أهوى من الطائرة لأن الغالب من القطار يكون فيه متسع. نعم.